انا عايز احكي موقف يثبت قد ايه ان احنا كشعب مصر لسه جدعان والخير فينا. يعني النهارده كنت رايح مشوار وركبت تاكسي وكان معايا 50 جنيه، ودي اول مره اصلا اروح المشوار ده. المهم وانا قاعد طول الطريق كنت متابع العداد اللي بيحسب الاجره، واول ما وصل ل 50 جنيه قلت للسواق نزلني هنا يا اسطى. السواق بص يمين وشمال وقال لي يا ابني احنا على الدائري والمكان مقطوع، هتنزل هنا فين؟ قلت له معلش اصل انا مش معايا غير 50 جنيه بس، والعداد خلاص هيعدي ال 50، فلو كملت المشوار بصراحه مش هيكون معايا فلوس احاسبك ساعتها. المفاجأة بقى ان السواق قال لي لا وعلى ايه، وراح مفرمل ومنزلني فعلا، وكملت باقي الطريق على رجلي. الموقف التاني، يا ريت بس نفضل فاكرين اهل غزة. اعمل لايك وادعي لهم على الاقل. واحدة منزلة بوست على جروب للبنات وبتقول يا بنات انا لو ابن عمي متقدم لي اوافق ولا ارفض؟ راحت واحدة رد عليها وباين انها ذكية ما شاء الله، وقالت لها نصيحتي ليكي بلاش، جواز القرايب بيجيب عيال متخلفين. ردها استفزني وخلاني اسالها وحضرتك عرفتي منين؟ قالت لي ما بابا وماما يبقوا ولاد عم، ودي طبعا كانت حاجة متوقعة جدا من واحدة غبية زي دي.